البنات، ومرحبا بكم في القناه ديالنا وصفات لطيفه نهاد. اليوم ان شاء الله غادي نقدم لكم التريد او الرفيسه اللي صراحه كتجي مزيونه وسهله وبسيطه بالنسبه للمبتدئات. كنتمناوكم تجربوها، كتجي رائعه وكتصلح في هاد البروده وهاد الجو هذا. اول حاجه غادي نبداو بالمقادير. هنايا عندنا بصله، 4 بصلات متوسطين او لا 3 يكونوا كبارين، هيدا مقطعين بهذه الطريقه هذه. هنايا عندي ربيطه معدنوس مغسوله ومنقيه وربطتها هيدا بهذا الشكل هذا. هنايا عندي الثومه 3 ضريوش د الثوم منقيين ومغسولين. وهنايا عندي 2 فصوص د الثوم او ضريسات د الثوم مقطعين هيدا او مدقوقين بهذا الشكل هذا اللي غادي نطيبوه مع الجداد، وهادو ما غادي نخليهم مكمولين. هنايا عندي 2 معلقات كبارين د الحلبه منقيه. هنايا عندنا 5 معالق د العدس حتى هي منقيه ومغسوله ومفزقه في الماء باش ملي كطيب ما كطرطقش، كتبقى على الشكل ديالها محافظه على الشكل ديالها مزيون. وهنا عندي كاس د الزيت مخلط، زيت بلديه مع زيت المائده. وهنايا شويه د الزعفران شعره مع الماء دافي، ومعلقه صغيره د سكينجبير، ومعلقه معمره شي صغيره د الابزار، معلقه صغيره د الخرقوم، معلقه صغيره د القزبور بودره. وهنايا عندي 2 هاد العويدات د القرفه كيبقى اختياري، والملح حسب الذوق. وهادو معلقه صغيره دريوس الحانوت حتى هما كيبقاو اختياري، وصراحه كيجيو مزيونين اذا كانوا متوفرين يعني تستعملوهم. وهذه معلقه كبيره يعني معمره شي السمن او معلقه صغيره، المهم كيبقى اختياري. ودابا غادي نمروا ان شاء الله لطريقه التحضير. اول حاجه غادي نعملوا في الاناء ديالنا التوابل. الابزار معلقه صغيره كما قلنا لكم د الابزار وسكينجبير. والابزار حاولوا تنقصوا شي حاجه، المهم كيبقى اختياري، نقصوا شويه ماشي معلقه كبيره. قزبور بودره والخرقوم. ديك العويدات د القرفه ماشي دابا، غادي نعدوهم في طنجره ان شاء الله. عفوا غادي نعمل الملح، ريوز الحانوت ماشي دابا، تنعدلوهم في طنجره. وغادي نضيفوا عليهم الماء اللي كنا منا فيهم زعفران شعره، كنصفيوه هيدا بصفايه. غادي نحاول نخلطوا هاد المقادير مع بعضياتها بهذا الشكل. هاد المقادير هما اللي غادي نعدلو فيهم الجداده اللي عندنا. بالنسبه للدجاج البنات اللي عندكم توفر في الدار، سواء كان دجاج بلدي او دجاج رومي، حنا عندنا متوفر هذا، يعني غادي نعدلوه بجوج بهم كيجيو مزيونين ورائعين. كنحاولوا يعني نغطيوها بديك المقادير بهذا الشكل هذا من داخل ومن برا، باش ديك المقادير كتدخلوا في من داخل وكتفتيه طبعا. نتمنىوكم تجربوها، كتجي مزيونه بزاف ورائعه، لا في المذاق ولا في الشكل، ولا صراحه كتجي مزيونه. المهم كنبقاو مستمرين بهذه الطريقه حتى كنكملوها كامله، نخليوها شويه في هذه المقادير هذه ونرجعوا معكم ان شاء الله. دابا كما كتشوفوا معنا غادي نعملوا الدجاج ديالنا يطيب. اول حاجه غادي نعملوا الزيت في طنجره، ونضيفوا عليها بصله غادي نعملو الفرج ديالنا في الطنجره، ونضيفوا عليه ديك المقادير اللي كنا ديك التوابل مع زعفران شعره.
ودابا غادي داك الاناء غادي نعملو فيه الماء شويه، غادي نضيفو معدنوس، ربيطة معدنوس. كذلك غادي نضيفو ديك جود فصوص الثوم اللي كنا دقدقنا، كذلك ديك جود الريوس د الثوم اللي مكمولين كنا نقيناهم من قبل وغسلناهم. دابا غادي نمرقوهم بالماء سخون، نحاولوا ما نكبوش على الجداد ديالنا، يعني نكبوه في الجوانب. وغادي نعملوه على البوطه يطيب. الماء كما كتشوفوا يعني ما كنعملوش الماء بزاف، غير النص. دابا غادي نعملوها على البوطه ونرجع معكم ان شاء الله. بنات ودابا غادي نعملو تريد الرفيسه. اول حاجه غادي نعملو طاسه د الطحين الفينو وجوج طيسان د الطحين الرطب. غادي نحاولوا نمزجو الدقيق مع بعضو. وغادي نضيفو الملح حسب الذوق، ونضيفو الماء شويه بشويه. المهم يعني الطحين كيبقى اختيار، يعني كل واحد وشحال المقدار اللي خصو. غادي نخلطو شويه بشويه كما كتشوفوا، غادي نحصلو العجين. غادي نبقاو كنخلطوا العجين ديالنا بهذه الطريقه هذه وندلكوه شويه، سنحصلوا على العجين اللي خصنا ونرجعوا معكم ان شاء الله. بنات هي العجينه ديالي من بعد ما عجنتها وخليتها ترتاح، دابا كنقطعوها على هذا الشكل هذا، كندهنوها بالزيت من الفوق وكنقطعوها على شكل رغيفات صغارين. كما كتشوفوا هي اصلا عجينه ساهله بحال عجينه د الرغيفات. غنبقاو مستمرين على هذا الشكل هذا حتى نكملوا العجين ديالنا كامل ونرجعوا معكم ان شاء الله. من بعد ما ارتاحوا الرغيفات ديالنا دابا غادي ندوقوا عليهم، نقرصوهم بهذا الشكل هذا. نحاولوا نعملوا لهم الزيت باش يسهل علينا اننا نطلقوهم. ما غاديش نطلقوهم بزاف يعني رقاقين بزاف، يعني غير بهذه الطريقه هذه. دابا غادي نزيد المقله ديالنا من بعد ما سخنت مزيان، عملنا فيها شويه زيت. غادي نحاولوا عاد نخليوها كطيب وحنايا كنضغطوا على الرغيفه الثانيه. هذا كنبقاو مستمرين، كنبقاو نعدلوا وحده فوق اخرى. نرشوها بالزيت ونقلبوها. يجيو ساهلين وبساطين في نفس الوقت. طيبوا داير كما كتشوفوا. نخليوها طيب شويه من تحت وغادي نقلبوها. هذا غادي نزيدو عليها الثانيه. هي من بعد ما طابت من تحت شويه غادي نقلبوها. كما كتشوفوا بدات كتنفخ معنا شويه.
دابا غادي نضيفو عليها رغيفة اخرى من بعد ما دقيناها. هاي بهاد الطريقة سهلة وهما رقاقين، يعني دايا كيطيبوا واخا هما من فوق بعضيتهم. وبعدين نقلبوها. وغادي نضيفو اخرى عاود حتى هي فوق منها. صراحة طريقة بسيطة وسهلة كما كتشوفوا معنا، يعني ما كيلصقوش بعضيتهم، يعني بسهولة يتزالوا من بعضهم كما كتشوفوا. كنبقاو مستمرين بهاد الطريقة، يعني كنقلبوا عاود نعملو اخرى فوق منها حتى كنكملوا الرغيفات ديالنا كاملين ان شاء الله. هنا هما كما كتشوفوا هما الرغيفات ديالنا من بعد ما بقينا كنضيفوا واحده بوحده هما، يعني دابا غادي نحيدو هذه المجموعه ونضيفوا اخرين عاود بنفس الطريقه. كنبقاو مستمرين هكذا حتى كنكملوا العجين ديالنا كامل. بنات هو جداد من بعد ما غلا، دابا غادي نضيفوا عليه معلقه راس الحانوت، كذلك غادي نضيفوا عليه العويدات قرفه. بالنسبه لراس الحانوت كيبقى اختياري، اللي ما بغاتش تضيفوه ما تضيفوش. كذلك المراه الحامله يعني طبعا ما خصهاش تضيفو. دابا غادي نقلبوا الجداده على جهه الصدر باش غادي طيب مزيان. كذلك غادي نضيفوا معلقه صغيره السمن وغادي نخليوه يطيب. هنا هو الفروج ديالنا من بعد ما طاب هو. دابا غادي نقصوه شويه د المرق، يعني في كسرونه، المهم يعني في شي حاجه غادي نقصوا المرق باش غادي نطيبوا الحلبه وكذلك العدس. كل وحده غادي نطيبوها بوحده. غادي نعدلوهم فوق البوطه. البنات هاهما الرغيفات ديالي من بعد ما طيبتهم، هانتوما كما كتشوفوا معايا كيجيو مزيونين بزاف مورقين وما كيجيوش قاصحين ولا ناشفين، بالعكس كيجيو رطبين. غادي نحاولوا نفكوهم من بعضيتهم ومن بعد نلوي واحد العدد بحال هيدا ونلويهم على شكل صغار ونقطعوهم بالمقص. طريقه سهله وبسيطه في نفس الوقت، صراحه كيجيو مزيونين بزاف. نحاولوا نفكوهم من بعضيتهم باش ملي كنقطعوهم ما تجيش الرغيفه ملصقه في اخرى. طريقه هذا التريد هذا سهله، كاين اللي كيعجبو يعدل الرغيفات العاديين اللي مربعين حتى هما كيجيو مزيونين. شنو هادو يعني كتختصر الوقت وكتختصر يعني ماشي باسلين في الشغل ديالهم. هانتوما كما كتشوفوا كيجيو مزيونين بزاف، ومني كنفكوهم كيجيو رائعين. هيا على الطريقه هذه غادي نحاول نعدل معكم اخرين بنفس الطريقه، كنفكوهم من بعضيتهم ونلويهم على هذا الشكل هذا ونقطعوهم بالمقص. كنبقاو مستمرين بهذه الطريقه تنكملوا التريد ديالنا كامل ونرجعوا معكم ان شاء الله. بنات هو التريد ديالنا من بعد ما قطعناه هو كما كتشوفوا كيجي على هذا الشكل هذا ورطب. صراحه كيجي مزيون بزاف، ما كيجيش قاصح ولا ناشف. هو كما كتشوفوا مزيون بزاف. ودابا غادي نمروا طريقه التزيين ان شاء الله. حنايا رجعنا معكم طريقه التزيين ان شاء الله. اول حاجه يعني
يعني كنهزو التريد غير شويه وكنبقاو فزقوه بالمرق شويه بشويه. غادي نضيفوها من فوق التريد، يعني كنعملو هاد الطريقه هادي باش التريد ديالنا كامل كيفزق لنا بالمرق، ما كيبقاش ينشف من تحت. صراحه طريقه سهله وبسيطه ومقادير بسيطه، يعني متوفرين في الدار، ماشي شي حاجه. هاي كنبقاو مستمرين بهاد الطريقه كما كتشوفوا. نحاولوا نفزقوا التريد ديالنا كامل. كاين اللي ما كيبغيش مثلا داك البصله كتجي مزيونه، ولكن اللي ما كيبغيش يقدر يصفي مرق. من بعد ما سقينا التريد ديالنا غادي نعملو فروج، نبداو بطريقه التزيين. فروج كما قلنا لكم البنات يعني كيبقى اختياري اللي عندكم توفر في الدار، سواء كان فروج بلدي او لا رومي، يعني كيبقى اختياري. دابا غادي نزينو العدس اللي قلنا لكم، يعني كنطيبوها بوحده، هي بوحده والكلبه بوحده. دابا نزينو بالعدس على هذا الشكل هذا، يعني التزيين كيبقى اختياري، نتوما ولي عندكم توفر في الدار والطريقه اللي تعجبكم. تقدروا مثلا العدس اذا ما بغيتوهاش هيدا تنزلوها بهذه الطريقه، تعملوها في الطبيسلات ولا وتنزلوها غير هيدا غير من الفوق، يعني بلا ما تنزلوها على التريد. هنايا عندنا التمر منها فيه قرقاع، يعني كما قلنا لكم يعني التزيين كيبقى اختياري، نتوما شنو ما بغيتو شنو عندكم متوفر في الدار. كذلك غادي نزينو البيضات، غادي نزوقوها هيدا بهذا الشكل. نبدا بهذه الطريقه، وهذه الحلبة منها يعني غير في طبيسلات بهذه الطريقه هذه. يعني اذا بغيتو تعدلوها حتى هي مع العدس يعني فوق التريد، المهم كيبقى اختياري. غادي كذلك غادي نزوقوها باللوز من بعد ما سلقناه في الماء وقشرناه وقليناه في الزيت، حمرناه في الزيت. هيا كما كتشوفوا كتجي مزيونه بزاف ورائعه. كنتمناوكم تجربوها، كتجي مزيونه بزاف، لا في المنظر ديالها لا في الشكل ديالها ولا في المذاق.
كما كتشوفوا هذا هو الشكل النهائي ديال الرفيسه ديالنا او تريد. كنتمنى ينال الاعجاب ديالكم، كنتمنى الفيديو اليوم يعجبكم، واللي بقى مشتركتش معنا اذا كتشاهدنا اول مره في القناه تشترك معنا، وما تنساوش يدعمونا باعجاب وبالتعليقات ديالكم، وكنشكركم بزاف على المتابعه ديالكم، وان شاء الله نتلاقاو في فيديو جديد. السلام عليكم.